السلام عليكم. قبل أن نشرع في هذه الحلقة لابد أن نعرف أن مفتاح النصر على الملحدين هو الصبر واليقين. قال الله عز وجل: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. الصبر عن معصية الله، والصبر على الطاعة، والصبر على الدعوة إلى الله سبحانه، هذا هو الصبر. صبر عن المعصية وصبر على الطاعة. أما اليقين فاليقين يشتمل على العلم الراسخ والطمأنينة بالله سبحانه وبنصره، فبالصبر واليقين تنال الإمامة في الدين ويفتح الله لك قلوب العباد. فبالصبر واليقين تنال الإمامة في الدين ويفتح الله لك قلوب العباد. وإذا ضعفت وأذنبت استغفر، ضعفت وأذنبت ثانية استغفر، وهكذا. وإياك أن تمل، وأكثر من قول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، فهو أحب الكلام إلى الله. أحب الكلام إلى الله تعالى 4: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا يضرك بأيهن بدأت. وهذا الذكر يساقط ذنوب العبد، وأجر هذا الذكر عظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من ظن بالمال أن ينفقه وخاف العدو أن يجاهده وهاب الليل أن يكابده فليكثر من قول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. فدائما حاول أن تطهر نفسك أولا بأول، وعليك أن تعلم أنه لا يظهر ملحد إلا بمعصية منا. والآن ندخل لموضوع الحلقة. دلائل وجود الخالق كثيرة ولا تحصى، ومن ذا الذي يحصي خلقه ونعمه وجوده وما لا حصر له من براهين وجوده وكماله. يقدم لنا القرآن الكريم 3 مراتب من الأدلة الكبرى على وجود الخالق، ومراتب أخرى استئناسية كثيرة. وهنا قد يسأل سائل ويقول: كيف تحتج بالقرآن على ملحد لا يؤمن بالقرآن؟ والجواب: نحن نقدم الأدلة العقلية التي يطرحها القرآن الكريم في إثبات وجود الخالق، وهذه الأدلة تستوي حجتها في نظر من يؤمن بالقرآن وفي نظر من لا يؤمن به، لأنها أدلة عقلية. الأدلة ال3 الكبرى التي يقدمها القرآن الكريم هي: الدليل الأول دليل الإيجاد. كل شيء محدث أي وجد بعد أن لم يكن موجودا لا بد له من محدث، لا بد له من موجد. الكون كله بكل ما فيه من مادة وقوانين وأفلاك محدث بلا خلاف بين علماء الأرض. الكون وجد بعد أن لم يكن موجودا، فالشيء المحدث فيه برهان آكد على الموجد. هذه بديهة يستوي في التسليم لها كل البشر. يقول ستيفن هوكينج في كتابه الشهير تاريخ موجز للزمن: وجود بداية للكون، هذا الأمر له لوازم دينية. ويقول الفيزيائي فرانك تيبلر: لقد بدأت حياتي المهنية كملحد، ولم أتصور حتى في أحلامي أن حدوث قوانين الفيزياء سوف تقوم بدفعي إلى الإيمان بالخالق. فكل شيء وجد فيه برهان عقلي على الموجد، وبالتالي فكل ذرة وكل جسيم وكل نشاط ذري في الكون هي براهين على وجود الخالق. هذا الوجود وهذه الذرات وهذه الجسيمات، هذا الكون بكل ما فيه من مادة، هو عرضي محدث ليس أزليا، وهذه حقائق لا خلاف عليها بين العلماء. الكون بكل قوانينه ونواميسه ومادته غير مكتف بذاته، كون عرضي. إذا استقرت هذه البديهيات العلمية في ذهنك فسوف ينصرف عقلك إلى الموجد ويتبرهن لك بأن لهذا الكون خالقا لا محالة. هذا يسمى برهان الإيجاد، وما أكثر الآيات التي تحدثنا عن هذا البرهان وتقوم بدفعنا دفعا للتفكر في هذا البرهان والتأمل فيه. اقرأ قوله تعالى: قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. وقال تعالى: أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء. فكل شيء خلق أحدث
فيه دلالة وبرهنة على الموجد. الدليل الثاني وهو دليل الإتقان. كل شيء في الوجود على الإطلاق، من الكواركات أصغر جسيم تم رصده إلى أكبر الأجرام، كل شيء يحمل درجة من درجات التعقيد الوظيفي، أي يؤدي وظيفة متخصصة ومهمة محددة، يحمل درجة من الإتقان. هذا الإتقان، هذا التعقيد الوظيفي هو مرتبة زائدة على مجرد الوجود. هذا الإتقان، هذا التعقيد الوظيفي هو مرتبة زائدة على مجرد الوجود. فالوجود مرتبة، والتعقيد الوظيفي مرتبة زائدة على مجرد الوجود. كل شيء من حولك مصمم بشكل معين ليؤدي وظيفة محددة. الكوارك أصغر جسيم على الإطلاق مصمم بشكل معين ليؤدي مهمة محددة. الذرة، الفوتون، الطاقة، القوانين الفيزيائية، كل شيء يؤدي مهمة في هذا الكون. العناصر المشعة ودورها في تمايز طبقات الأرض، كل شيء متقن. الروابط بين الذرات، الروابط الكيميائية الأيونية والتساهمية، الروابط بين الذرات التي تجري لتكوين الجزيئات. لماذا تقبل الذرة هذا التعاقد وترفض تعاقدا آخر؟ لماذا يحصل التعاقد بين الأكسجين والهيدروجين ليكونا جزيء الماء، بينما لا يحصل تعاقد مثلا بين جلدي وبين السيراميك الذي أقف عليه؟ فالتعاقدات بين الذرات هي التي تؤدي إلى كل الأشكال والتنويعات المحيطة بنا. كل شيء يحيط بك يحمل تعقيدا وظيفيا مسخر لعمل محدد. هذا التعقيد والتسخير والإتقان هو برهان خلق وبرهان إبداع. لذلك الملحد الشهير أستاذ ميكانيك الكم بجامعة أكسفورد ديفيد دويتش يستهزئ من الحال التي وصل إليها الملاحدة، فيقول: إذا زعم أي إنسان أنه لم يتفاجأ من الإتقان في هذا الكون وقوانين هذا الكون، فهو ببساطة يدس رأسه في الرمل. المفاجآت كثيرة وغير متوقعة، فالإتقان في الكون يفاجئ العلماء وهو كثير. وما أكثر الآيات التي تحدثت عن دليل الإتقان. قال الله تعالى: صنع الله الذي أتقن كل شيء. وقال سبحانه: الذي أحسن كل شيء خلقه. وقال عز من قائل: سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. كثيرة هي الآيات التي تؤكد هذا البرهان العقلي السامق، برهان الإتقان. لكن للأسف هذا الإتقان لا يبهر البلهاء من الملاحدة الذين يجهزون للسفسطة حتى قبل أن يتأملوا البرهان الذي يحمله هذا الإتقان. ولذلك أحسن ديفيد دويتش حين وصفهم بأنهم يدسون رؤوسهم في الرمال. تأمل الإتقان في زهرة الأوركيد، زهرة تتخذ صورة تطابق تماما أنثى النحل، فيأتي ذكر النحل ليحاول أن يلقحها، فتلتصق حبات غبار الطلع في رأسه، ويقوم بالعملية نفسها في أوركيد أخرى فيلقح الأزهار دون أن يدري. والأعجب من ذلك أن زهرة الأوركيد تفرز نفس الرائحة الخاصة بأنثى النحل، فرمون أنثى النحل، وليس شكلها فقط. الأوركيد كائن لا يعي من أمره شيئا ولا يدبر من أمره شيئا، لكنه يحمل إتقانا مبهرا. ومع هذا الإتقان المبهر للتلقيح عند الأوركيد، مع هذا الإبهار في التلقيح، تعيش هذه الأزهار في توازن بيئي مثالي مع غيرها من الكائنات، فلا تطغى عليها، لا تنتشر في الأرض على حساب غيرها من النباتات. فسبحان فاطر الخلق، مودع عجيب الصنع في كل شيء. حتى تشارلز داروين بنفسه يعترف قبل عام من وفاته أن ما تقوم به زهرة الأوركيد يعصف بعقله، يعصف بلا أدريته، يعصف بكفره. لكن طبعا الملحد العربي لا يعصف ولا يتأثر بهذه الأمور، يعيش حالة من البلاهة والسفسطة الجاهزة. ما أعجب براهين الإتقان والتي بالنظر فيها وفي تنوعها ودقتها تجعل الناظر يقطع بالخالق البارئ المصور الهادي العليم الحكيم القدير سبحانه. وإذا أردت أن ترصد بنفسك أحد أوجه برهان الإتقان الإلهي، فاذهب لأحد معامل التحاليل الطبية،
وانظر إلى معايير ضبط الهرمونات في أجسامنا. هرمون النمو مثلا جروث هرمون تركيزه في الدم 5 نانوجرام، 5 نانوجرام. بمعادلة رياضية بسيطة تكتشف أن الجرام الواحد من هذا الهرمون يقسم على 3000 إنسان. انظروا إلى الدقة المبهرة. لو زادت نسبة هذا الهرمون بمقدار يقاس بأجزاء من 100 مليون من الجرام يؤدي إلى مرض العملاقة، ولو قل بأجزاء من 100 مليون من الجرام يؤدي إلى مرض التقزم. تغيرات كاملة في بنية الهيكل العظمي، عملاقة أو تقزم، نتيجة زيادة أو قلة بهذا القدر البسيط المدهش من هذا الهرمون. أما لو نظرت في هرمون الأدرينالين، الهرمون العجيب الذي تشعر بتأثيره لحظة الخوف ولحظة الخطر، يسرع ضربات القلب، يضخ الدم إلى العضلات، يزيد من قوة انتباهك. هذا الهرمون يوجد بضبط مبهر في دمك. بمعادلة رياضية بسيطة، حجم ملعقة واحدة من هذا الهرمون توزع تقريبا على الشعب المصري بأكمله. تخيل ملعقة واحدة توزع على 100 مليون إنسان. تخيل دقة أن ملعقة واحدة توزع تقريبا على 100 مليون إنسان. تخيل دقة أن ملعقة واحدة توزع تقريبا على 100 مليون إنسان. دقة وإتقان من أعجب ما ترى. قال ربنا سبحانه: إنا كل شيء خلقناه بقدر. الدليل الثالث دليل الرعاية للإنسان. لو نظرت إلى الحدود الحرجة التي تشكل وظائفك البيولوجية وتشكل دقة هرموناتك، والفندق الذي تعيش فيه، فندق النعم والخيرات، أرض تنبت طعامك وسماء تمطر رزقك، فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صبنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا. فندق متكامل من حولك وفطرة بداخلك تضبط قيمك وتعطيك وخزا مستمرا لضميرك لو أخطأت أو ظلمت. والنبوات التي أتتك، الأنبياء الذين جاءوا ليضبطوا لك معرفتك وعملك، وما لا يمكن حصره من النعم. عند النظر في كل هذا تستوعب برهان الرعاية. فليس هناك إتقان فحسب، بل هناك رعاية وتسخير من أجلك أيها الإنسان. ما حولك مسخر لك. بنية كل ما يحيط بك يدل على أنك مذلل، كما يقول عالم الفلك الأمريكي جون أوكيف. فنحن محاطون بالرعاية الإلهية، وما الجوائز والكشوف إلا كشوف لأوجه الرعاية في هذا الكون. ثم ينال العلماء جوائز على هذه الكشوف، فما أكثرها من نعم الهداية بالفطرة والنبوات، ونعم الرزق الدنيوي. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين. وكلما نظرت في الكون من حولك كلما رصدت مزيد أوجه تسخير من أجلك. في كتابه قدر الطبيعة يسرد عالم الوراثة اللادري مايكل دانتون، يسرد آلاف البراهين العلمية المكتشفة التي تؤكد هذا التسخير والتي تؤكد انضباط ما حولك لك. الكتاب مبهر صراحة في هذا الموضوع، والكتاب ينشر مركز براهين. قال ربنا سبحانه: ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة، ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. من الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. يجادلك، يستعد لتكذيبك حتى قبل أن يطلع على أدلتك، يعيش حياة السفسطة الكاملة كالبلهاء. في الحلقة القادمة إن شاء الله سنقدم الرد والتفنيد لأشهر سفسطات الملاحدة الجاهزة في هذا الباب، باب دلائل وجود الخالق. واجب الحلقة اليوم، وأتمنى أن نكون انتهينا من الكتابين السابقين، كتاب النبأ العظيم وكتاب اختراق عقل. واجب حلقة اليوم هو كتاب سيستمر معنا على مدار حلقات قادمة إن شاء الله، لأنه سفر ضخم ومرجع هام
من أفضل الكتب العربية في باب دلائل وجود الخالق، وهو كتاب براهين وجود الله للدكتور سامي عامري. لأن حجم الكتاب كبير فقط سنقرأ الباب الأول من هذا الكتاب حتى موعد الحلقة القادمة إن شاء الله. رابط الكتاب في أول رابط في وصف الفيديو. أشكركم على حسن الاستماع، جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم.